اهلا وسهلا بكم احبتي المتابعين فيديو جديد في ترتيبات ديكور منازلنا بانفسنا من مواد متوفرة في كل منزل لخلق اكسسوارات ديكور جميلة وحديثة ومن صنع ايدنا. خليكم وياي خلينا نشوف التفاصيل مع بعض. وللتذكرة إذا تحبون تشاهدون أكثر فيديوهات الخاصة بالديكورات الغربية والأعمال اليدوية لا تنسون الإعجاب بالقناة والاشتراك وضغط زر التنبيهات حتى كل فيديو أنزله يوصل عندكم.
وهنا أحبتي وصلنا لنهاية هذه الحلقة. أتمنى أنه قد نالت إعجابكم وحبيتوا الأفكار اللي قدمناها. فإذا استفاديتوا من هالفيديو ولو بفكرة واحدة لا تنسون الإعجاب بالقناة، ولمشاهدة أكثر فيديوهات اشتركوا بالقناة حالا وفعلوا زر التنبيهات. شكرا لكم على حسن المتابعة، وأشوفكم بالفيديو القادم. باي باي.